صباحو صباحو. شاورما. نروح نطيب القهوة ونحكيو. ياهو، السلام عليكم، أنا مسعودة، صديقتكم من ولاية جيجل بالجزائر، نعيش في اليابان في ناغويا تحديدا، وجيت هنا في عام 2019. نخدم هنا مدرسة لغة إنجليزية ولغة عربية في مدارس خاصة وفي الجامعة تاني، وساعات نخدم موديل كذلك. نحب نخدم فيديوهات على حياتي هنا، وشعاري هو من الجزائر لليابان، بدون فلتر، بدون سيناريو، وبطريقتي الخاصة. إذا كنتم مهتمين باليابان وبالحياة اليومية في بلاد السوشي، نتمنى تنضموا لينا ونكتشفوا اليابان كيف كيف. 今日のビデオお楽しみください。يلا صباحو صباحو. سنا ما كنشوفكمش، سنا نحط النواظر. ياي دوكا كي نشوفكم. ايا بسم الله. كيت حوح كوليس بنادم. Alors ال plan تاع اليوم، الايامات اللي فاتوا كنت في حاله مزرية كما يقولوا. كانوا des contrôles، كنت ديما ن imaginer que حنا التلاميذ كي نسوفريو بزاف ب les contrôles. Apparemment حتى les profs كيسوفريو. تخدم ال test ولازمك تكوريجيه ولازم تزرب تكوريجي باش دير l'affichage في الوقت et tout. Mais bon، خلصنا هذاك تمسخير كامل and like seriously I feel like shit, I'm so tired. Like تشوفوا les cernes ديالي ولاو pire و pire، like وصلنا نحتاج دقيقة. ما قعدتش كامل، يعني كي نقول لكم الماكلة وقريبا كي ناكلش تمام ما قعدتش. Alors اليوم ما خداماش، ما عنديش les classes اليوم. So I thought باه نحي شوية على بالي ندير self care day. يوهو. Premièrement راح نروح عند la coiffeuse parce que حابة ندير toner، parce que les mèches ديالي بداو يصفروا. انا كيعجبوني les mèches gris، كي تغسل شعرك و et tout تروح لهم هذيك la couleur دي باهيه. انا كنحبهم gris، ما كيعجبونيش هكذا صفر. Alors رايحة اليوم لل hair salon باش دير لي حل toner باش يعاودوا يرجعوا gris كيما كانوا. Bien sûr انا كي نسربي واش اسمو هذاك ال purple shampoo، mais toner يجي قوي شوية خير، alors باش يطولوا شوية. And حابة نجرب حل حاجة عمري ما جربتها. هنا les japonaises ما عندهمش بزاف شفاريهم، كيف يقولوا شفاريهم جايين direct، جايين هابطين ومكممين هكذا، ما مقلبينش هكذا. Mais dernièrement كيشوفهم بزاف كيقلبوا شفاريهم، كيديروا ال eyelashes perm. هذا ال eyelash perm ولا ال eyelash lift، كلي défrisage لشفاريك كيشغل. هما انا ما عنديش شفاريه غير يهبلو قويين، le problème que ديما هابطين ديما طايحين. Alors حابة نجرب حتى انا، كيسخفوني كيشتمع كيديروا هكذاك كيجي مغيبه هي. Alors قلت حتى انا نجرب ندير تا حابة ندير ال eyelash lift. اخر حاجة نديروها اليوم واللي هي نروح لل nail salon ندير شكاريه. ما راحش نقدر نصلي لمدة. Alors نروح ندير هذاك الجل. انا العادة كي ندير هذاك normal nail polish شغل عادي normal نحطو نحيه، وكاين même هذاك دي كيتقشر هكذاك كي نحطهم العادة، but this time ندير هذاك دي كيطول الجل. الجل هذا كيقعد حتى تنحيه انت كيطول. So yeah، نروح ندير الجل نعتني شوية. كي ننسى ما كينشربش الماء، انا من الناس اللي ما يحبوش ال goût تاع الماء. Alors كي نشري حوايج كيما هادو، هذا بحال ال jus، هما les Japonais يشربوا هذا بزاف مع الصباح، surtout الناس الكبار. في الامريكان والجماعات الاخرين كيسميوه سموذي، زعما ال green smoothie، بصح هنا في الجابون شغل بحال بودر تاع الحشايش دي خضراء يحطوها في الماء ويشربوها. انا جبت بال goût تاع الفاكهة parce que عمري سيت هذاك دي بالحشايش، دي بالخضره برك ال goût ديالو يا لطيف. شريت هذا جديد جربوه تراش بال goût تاع les fruits زعما. بسم الله، شوفوه تراش. Actually not bad. مازال ال goût تاع الخضرة، بصح je pense فيه l'ananas، ال goût تاع l'ananas قوي. Alors جاي ال goût شوية fruité هكذا. مثل رايحة ال eyelash salon ما نقدرش ندير ال make-up parce que même كون نديرو دوك يقولوا لي نحيه. So خلص القهوة ديالي، I'm gonna get dressed، wear sunscreen ونروحو parce que دوك عليا الحال. Let's go. ايا 8:30، 8:30 تاع الصباح، وانا my hair appointment is at 10 a.m. Let's go. This is my outfit for the day. ما كاش الميك اب، درت غير lipstick. واصوات الصيف هنا تسمعوها، بوزنزينة هذا ولا poubelle هاهو. Anyway, my outfit for today. تسمعوا بوزنزينة. So noisy. وش كيسميو عاد عندنا حنا؟ على باليش. انا كتباني في جيجل كنا نقولوا له بوزنزينة على الصوت هذا. Anyway، انا راه عليا الحال، استنى نزرب شوية في المسيح. Bye bye. السيوانة في السيوانة قوية الشميسة، قوية قوية قوية. العادة 9:15 après دوك تقوى أكثر وأكثر. Anyway, let's keep going. ندير لكم before and after. This is before. Yeah, not bad, not bad. We'll see after. かけてお待ちください。はい。How you doing? はい。こういうのも全然いいんですけど、なんか逆にこういうのも好きなんですけど。 You want some silver color? Yeah, I think this one. Yeah, something like that would be nice. Okay. Because even for clothes, I usually wear grays and blacks all the time, so I think much is better. Okay. Maybe. This. Oh yeah, that's so pretty. Okay. Okay, got it. Nice smile. You got your hair. Huh? Yeah, Got it. Yeah. I do some highlights. Yeah, but it looks so pretty. So let's go to the shampoo. あ、はい。Oh my god. For a second I thought I forgot my wallet. Oh, really? So today we did your toner and treatment, so we'll be in another one. はい。Well, شعري ما كيبانش هنايا، من بعد نخرج لكم الضوء. So yeah, لازمني شويه الكافيين. خلصنا الصالون، دروك رايحه ل eyelash salon، بصح مازال الحال، مازلت عندي حنا نص ساعه هكذاك. So yeah. انا وغبرت mais ومازال الحال، انا قادرة نلقى فين انا، but where؟ Might be this one. Oops, no. Oh, found it. Yay. これ。أنا في الدروج. Alors اول مرة نجي للصالون هذا، alors ما على باليش est-ce que يخليوني نفيلمي ولا non، so let's go and see. حسيت قاعد يهضر مع الماشينه وحده. المهم ما خلانيش نصور لداخل، so نروحو للشميسه نخرج منها من تحت الارض ونوري لكم ال résultat. يا des fois تعرفوا انايا ما كيحبوش يصوروا او صور هنا ساعة ساعة يخرج لك واحد العوبش، ما علينا. هيا نروحو نوري لكم ال résultat. ما يخدعوكمش نتاع البلاستيك، it's not real، it's plastic. كاين بزاف les familles يصوروا هنايا. ما جيت هنا باش نوري لكم شعري وشفاريه، so just a bit نلقى فين نقعد دقيقة برك. So what do you think؟ زعما جيت لهنا باش نوري لكم شعري في الضوء يا ولا كما يقولوا cool tone، ما كانش marron بزاف كيما كان، غماق شوية. المهم les mèches تفتحوا، so je pense que كتسمعني ان شاء الله تكونوا كتسمعني، parce que الغاشي او الصور حالتها بحالها. شفاريه شنو نوري لكم؟ تاتا مقلبين يهبلوا حتى ولاو يبانو طوالين. قالت لي ما تمش فيهم، انا قبل وانا نمس فيهم. Yeah, so pretty the shop, so pretty. Sans smear, les cernes sans smear ما تقدرش معاهم، but just look at the eyes. Anyway نشري شي حاجة ناكلوها، هو ما جوعناش بزاف، حابة شلاضة ولا حاجة healthy زعما. It's a self care day so we better eat vegetables. Alors راح الحانوت كيعجبني كيبيع les salades بنانين، to get a salad and yeah. ومن بعد après نروحو نديرو شكرين، نروحو نديرو حنا في جيجل كي نقولو الشكاريه الشكرين، بصح بزاف كي نقول لهم الشكرين ما كيفهموش عليا معناها الضوافر، الضوافر ضوافريه شكاريه. Bref, let's go. これ肌を出らへんで。عودنا تحت الارض. كيمشي غير تحت الارض مسخه، هو تحت الارض كاينه la clim ربي. انا غادي باش كاينه دروكا. الناس الشتا سي قلت لكم الصيف في الجابون ما جات الصيف. الدنيا مقيمة. بس رانا نفتح السيبانة parce que يلا لهاهو. انتهينا. يهبلو so cute, simple mais cute. Anyway، ميتة بالعيا، راسي يوجع وما قدرش نهضر. هي 5، خرجت من الدار على 9 تاع الصباح، so ميتة بالعيا، so نروح للدار نرتاح شوية نقعد. I'll see you tomorrow. That's it for today. I need to catch my bus.